السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه أول حلقة من فضفضة، وإن شاء الله ما تكون آخر حلقة، وراح إن شاء الله أتكلم في مواضيع بشكل عام، يعني مش متخصصة أو في مجال معين، وإن شاء الله تعجبكم الفضفضة. شو اللي يأخذ أكثر شيء؟ صورت مقطع أو كم من مقطع في النهاية كله طلع بدون صوت، كيف ما أدري. إذا أولها كذا الله يستر من تاليها. الحين الساعة تقريبا 4 أو 4 وشي كذا، 4:30. فرقيت فوق على ما تشرق الشمس. طبعا كذا بدأ يعني النور كذا، فبقرأ قرآن كذا في الأجواء وأرجع لكم كذا بعد شوي. شوفوا هذا القمر، أحلى شيء أصوات العصافير. أوكي والله شلون تصوير. أوكي أرجع نشوفكم. أوه صح، يوم رقيت فوق لقيت إحنا حاطين ماي عشان لما يجون عصافير أو شيء يشربون يعني في الحر وكذا. فتفاجأت إني لقيت فيه عصفور ميت. يلا الحين رجعت لكم. الحين الظهر الساعة 5:04. اليوم 18 أو 17 رمضان، يعني أوكي أعتقد 17 رمضان. وبدأت تطلع الشمس. طبعا من بداية رمضان أو من بداية يعني يمكن العطلة ما رقيت فوق كذا. السنة الماضية كنت لا أحرص، كنت أقرأ فوق قرآن أو أجلس كذا فترة، يعني أحس إن الجو حلو. فإيه أمس صورت كم من مقطع، بس يوم جيت خاص إن على إني بنزله خاص كامل كأول حلقة، اكتشفت إنه بدون صوت، فخلاص حذفته. فقلت أوكي مرات الجاية. شكلكم في هالزاوية، بما أنه مقطع الأحداث لكم يعني اسمعوا. اضحك خلي الفرحة تنور دربك، ما بحافظ كلمات. اضحك اضحك لدنياك، اضحك لدنياك، اضحك لدنياك تضحك معانا. الله اني ماني بحافظ للكلمات، بس ان شاء الله اذا حفظت اطربكم. لا مو اطربكم والله، بس في اشياء يعني حلوه. اما السله ذا قديم من الحين يشتغل عليه، بس هذا لازم ما ينشال، يبقى ذكرى. فهذا تقريبا بنزل ابغى تكون خفيفه يعني كاول فلوج او يعني. فاذا عندكم اقتراحات او شيء اكتبوا في الكومنت. اوكي باي. وصلت بنزل ممكن اكملها، فبضبط بنزلها اليوم، يعني بحاول انزل يوميا بشكل يومي وتكون بسيطه. طبعا اليوم ما سرفت في شيء. يلا محمد نوم، لما انت كذا سهر شله بالبايخ، السهر مأثر عليك. اوه يلا نوم.